تعرف الدودة التي تنتج خيوط الحرير؟ نعم، يأكل الفيتناميون هذه الدودة أيضا. هاي، السلام عليكم، كيف حالكم؟ أنا ليلى، أنا من فيتنام وأتحدث اللغة العربية الفصحى. كما تعرفون مطبخ دول شرق آسيا بشكل عام ومطبخ فيتنامي بشكل خاص يعني يعتبر صحيا جدا، لأننا نأكل خضار كثيرا ونطبخ الطعام بطريقة البخار أم بالماء دون استخدام الدهون كثيرا. فأيضا هذا سبب لماذا أجسامنا جدا نحيفة، فليس لدينا الكثير من الأشخاص يعني زائد وزن. ولكن أيضا كما تعرفون في فيتنام هناك بعض الأطباق يعني غريبة جدا خاصة بالنسبة للأجانب، ولكن حقيقة هي جدا عادية في فيتنام. فلذلك اليوم في هذا الفيديو سأقدم لكم 10 أطباق غريبة جدا بالنسبة للأجانب ولكنها جدا عادية في فيتنام. يلا يمكننا أن نبدأ، ولكن قبل أن نبدأ أريدكم أن تجهزوا أنفسكم جيدا، فكونوا مستعدين للأشياء الغريبة، فأتمنى أنكم لن تحكموا على ثقافتنا أو أطعمتنا، لأن كما قلت لكم في الفيديوهات السابقة لكل ثقافة يعني خصائص مختلفة، فلذلك أرجوكم أن تكونوا متفتحين. فأيضا لا تشاهد الفيديو أثناء تناول الطعام، لأنني لست متأكد أن ماذا سيحدث لطعامكم. أولا هو لحم كلاب. نعم، أكل لحم كلاب مسموح في فيتنام. حقيقة صنعت فيديو خاص لموضوع أكل لحم كلاب في فيتنام. إذا لم تشاهد الفيديو فسأضع رابط الفيديو هنا حتى تشاهد. لابد أن تشاهد الفيديو لأن في هذا الفيديو قدمت بتفاصيل حول موضوع أكل لحم كلاب في فيتنام. ثانيا جنين البطة. جنين البط هو طبق مصنوع من بيض البط. عندما يتطور الجنين إلى شكل فرخ البط يعني سنقوم بتحضير البيض لمدة 9 إلى 12 يوم، ثم نخلي البيض في الماء. فحينما نكسر البيض يمكننا أن نرى شكل فرخ البط كاملا. نعم، سنأكله مع قليل من ملح وجنزبيل وكزبرة فيتنامية. يبدو أن هذا طبق مخيفا جدا للأجانب، ولكنها وجبة خفيفة مفضلة للفيتناميين. بصراحة أنا أحب هذا الطبق مع أن شكله يبدو مخيفا، ولكن مذاقه غير سيء، صدقوني. ثالثا هو دم الحيوانات. نعم، يأكل الفيتناميون دماء الحيوانات. طبعا لا نأكل جميع أنواع الحيوانات، فقط نأكل دم البط وماعز وخنزير. نعم، يأكل الفيتناميون الخنزير لأنهم يعتقدون أن دماء هذه الحيوانات أنظف من دماء الحيوانات الأخرى. سنخرج الدم من الحيوان إلى وعاء وننتظر حتى يتخثر، ثم نضيف فيه القليل من الفول السوداني وعصير ليمون وبعض خضار مفرومة. حقيقة أنا شخصيا لا أحب هذا الطبق مطلقا، لأنني أعتقد أنه غير آمن للصحة. فأيضا نصحت وزارة الصحة المواطنين التوقف من أكل هذا الطعام، لأنه قد يحتوي على يرقات الديدان الطفيلية. رابعا هو دودة القزم. هل تعرف الدودة التي تنتج خيوط الحرير؟ نعم، يأكل الفيتناميون هذه الدودة أيضا. حقيقة أنا لم أكل هذا الطعام سابقا، لأنني أخاف من أي حيوان بشكل دودة، فلذلك حقيقة لا أعرف طعمه، ولكن سمعت أن طعمه غير سيء. وهذا الطبق جدا شائع في فيتنام، فيمكنك أن تجده في أي سوق. الخامس هو أيضا دودة، فهي دودة جوز الهند. هذه دودة تعيش على أشجار جوز الهند، فله شكل سمين، فيحتوي على سائل طعمه مثل كريمة. حقيقة هذا الطبق شائع في جنوب فيتنام، حيث يزرع فيه أشجار جوز الهند كثيرا. أما في شمال فيتنام مثل في هانوي ليس لدينا هذه الدودة. فسمعت من أصدقائي الذين أكلوا هذا الطعام فقالوا أن طعامه دهني، فرائحته مثل رائحة جوز الهند. نعم، قالوا لي ذلك، أنا لا أعرف لأنني لم أجرب. سادسا هو نوع آخر من الدودة، فهي دودة البحر. دودة البحر هي الدودة التي تعيش في مناطق بين مياه البحر ومياه عذبة، يعني في المياه قليلة الملوحة. هذه الدودة شكله جدا مخيف وقبيح، ولكن طعمه غير سيء. عادة نشويها بالبيت، فلها رائحة جذابة جدا.
السابعة هو نوع من الحيوان يشبه الثعبان ولكنه ليس ثعبان، هو لا يعود الناس. يعيش هذا النوع من الحيوان في حقول الأرز أم في أنهار أم بحيرات. نصنع منه أنواع مختلفة من الشوربة فطعمه جدا جيد. لو لم أعرف شكله قبل تناول الطعام فأستطيع أن أتمتع يعني أستمتع بطعمه، ولكن بعد أن عرفت شكله يعني شكله هكذا لأنني أخاف من أي حيوان ليس لديه أرجل فلذلك توقفت من أكل هذا الطعام، ولكن حقيقة طعمه جيد. ثامنا هو أقدام الدجاج. يبدو أن هذا الطبق أكثر متعة من الأطباق السابقة، أليس كذلك؟ قد تسألني لماذا نأكل أقدام الدجاج؟ لا تحتوي أقدام الدجاج على اللحوم، فقط جلد وعظام. نعم أحب هذا الجلد لأنه جدا مقرمش، فهذا الطبق مفضل لدي. أحب سلطة من أقدام الدجاج، فأيضا تحتوي أقدام الدجاج على كولاجين، فأيضا هي مفيدة للبشرة. تاسعا هو القواقع. لا أعرف هل لديكم قواقع أم لا وتعرفون القواقع أم لا، ولكن القواقع في فيتنام كثيرة جدا. هناك نوعين من القواقع، قواقع النهرية وقواقع البحرية، فنأكل كلاهما. طبعا هناك نوع من القواقع نأكله وهناك نوع لا نأكله، ولكن بشكل عام نصنع من القواقع أطباق مختلفة من الطعام، فأيضا هذه الوجبات مفضلة لدي. فأيضا تحتوي القواقع على كالسيوم فجيد للصحة. 10 هو ليس طعام بل هو شراب، وهو نبيذ مخلل الحيوانات. نعم شرب الكحول غير جيد للصحة، كلنا نعرف ذلك، ولكن الفيتناميون يصنعون نوع خاص من النبيذ يسمى نبيذ الحيواني أم نبيذ مخلل الحيوانات. يعني سنضع في نبيذ الحيوانات لمدة طويلة، عادة تكون الطيور أم ثعابين، لأننا نعتقد أن النبيذ سيمتص عناصر غذائية من الحيوانات فيكون مفيدا للصحة. يشربون هذا النبيذ الرجال في منتصف العمر لأنهم يعتقدون أن هذا النبيذ مفيد لوظيفة الذكور. هذه هي 10 أطباق غريبة جدا للأجانب ولكنها عادية في فيتنام، جدا جدا عادية في فيتنام. يعني يمكنكم أن تجدونها في أي مكان، في مطاعم، في أسواق. أما بالنسبة للأطعمة الأخرى مثل لحوم الحيوانات البرية أم لحم الفأر أم الحشرات فقد يأكله الناس في مناطق مختلفة في فيتنام، ولكنها غير معروفة بشكل عام في فيتنام، مثلي أنا لم أكلها سابقا. فإذا أردت من أصنع فيديو عن هذه أنواع من الأطعمة فيمكنني أن أصنع في المستقبل. شكرا جزيلا على مشاهدة الفيديو، فمرة أخرى أتمنى أنكم لن تحكموا على ثقافتي، فتنظر إلى ثقافتي بعيون مفتفتة فتقبلوا الاختلافات، لأن كما تعرفون لثقافتكم أشياء غريبة ولثقافتي أشياء غريبة أيضا. فشكرا جزيلا على مشاهدة الفيديو، فإلى اللقاء في فيديوهات أخرى سأكلم لكم المزيد عن دولة فيتنام وحياتي في فيتنام. شكرا ومع السلامة. Thanks for watching. Don't forget to like, share and subscribe to my channel. Love you.